السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة المفيد من كتاب تقدم المفيد من كتاب قوة السحر، بريان تريسي عن رون أردن. كيف تكسب أي شخص إلى صفك في أي موقف؟ لا تعد أسرار التفاعل والتواصل الرائع أسراراً بالمرة، إنها بكل بساطة وسائل مجربة للتفاعل مع الآخرين. ما هو السحر؟ عندما نتحدث عن السحر فإننا لا نتحدث عن آداب المائدة ولا عن الجمال الظاهري أو أن نرتدي ملابس على أحدث صيحات الموضة، بل نتحدث عن شيء أعمق من ذلك بكثير. السحر الحقيقي شيء يتجاوز المظهر الخارجي المجرد. سوف تتعلم كيف تكون شخصا ذا جاذبية، وأن تكون لك قوة جذب مغناطيسية وتأثير على الأشخاص الذين تلتقي بهم. السحر يفعل فعله. ما يمكن للسحر أن يحققه. فكر أي قوة تكمن في مقدرة المرء على أن ينقل لأحدهم شعورا رائعا حيال نفسه. إنها قوة لا حدود لها، يغذيها بداخلهم القادة السياسيون العظام، ويصقلها رجال الأعمال الناجحون، ويستثمرها مشاهير عالم التسلية والترفيه. وأي شخص يرغب بارتقاء سلم النجاح ينبغي عليه أن يكتسبها وينميها. والآن أنت مستعد لأن تبدأ تحويل نفسك إلى شخص ساحر بكل ما تحمله الكلمة من معان. كيف تسحر أي شخص؟ يخبرنا علماء النفس بأن جوهر الشخصية هو تقدير الذات، وخير تعريف لتقدير الذات هو مقدار حب المرء لنفسه. سر السحر: 5 سبل لكي تصبح ساحرا. نحن نعرف كيف ننقل للآخرين شعورا رائعا تجاه أنفسهم. يمكن تلخيص تلك السلوكيات الأساسية في 5 نقاط، هي التقبل والتقدير والاستحسان والإعجاب والانتباه. التقبل: إن أعظم هدية يمكن تقديمها لشخص آخر هي الموقف النفسي والعقلي المتمثل في الاحترام الإيجابي غير المقيد بشروط، أي أنك تتقبلهم بكامل كيانهم وبدون حدود، لا تنتقدهم ولا تتصيد عيوبهم. التقدير: يتزايد إحساس الآخرين بتقدير الذات كلما أعربت لهم عن التقدير من أجل شيء قاموا به، صغيرا كان أم كبيرا. الاستحسان: يقال أن الأطفال يصرخون طلبا له، لكن الرجال يموتون سعيا إليه. وعلى مدى العمر يمتلك جميع البشر حاجة دفينة لتلقي الاستحسان على أعمالهم ومنجزاتهم. لعل أفضل تعريف للاستحسان هو المديح. الإعجاب: كما قال إبراهام لينكولن: المجاملة تروق للجميع. جامل شخصا ما بشأن قطعة من ملابسه. جامل أحدهم على صفة من صفاته، مثل الحرص على المواعيد أو المثابرة. الانتباه: لعل هذه هي أهم الصفات على الإطلاق، وهي كذلك سر الجاذبية الفورية. تلك هي الأدوات ال5 الأكثر فعالية في بناء تقدير الذات، وبعد أن تتقنها من خلال الممارسة سوف تصبح واحدا من أكثر الأشخاص سحرا وتأثيرا على دائرتك الاجتماعية والمهنية. سحر الإنصات: عرف هوارد جاردنر من جامعة هارفارد هذه السمة على أنها الذكاء الاجتماعي، والتي تعد كما أشرنا في مستهل هذا الكتاب أحد أشكال الذكاء الأعلى عائدا والأكثر احتراما في مجتمعنا. ولحسن الحظ فإنه من الممكن تعلمها فقط عن طريق حرص المرء على الإنصات الجيد. وهناك 4 عوامل أساسية للاستماع الفعال: الاستماع بانتباه، والتمهل قليلا قبل الرد،
والسؤال للاستيضاح وتقديم التغذية المرتجعة. لماذا تعد النساء مستمعات رائعات؟ تعد النساء مستمعات رائعات ممتازات فعليا، ومن خلال أبحاث أجريت باستخدام الأشعة المقطعية ثبت أن المرأة عندما تتحدث فإن 7 مراكز كاملة من عقلها تكون مشاركة في هذه العملية. أما بالنسبة للرجال فإن مركزين فقط هما اللذان يشتركان في عملية الحديث. كثيرا ما ينصت الرجال للنساء بنصف انتباه، وخصوصا إذا كان التلفاز مفتوحا، ذلك لأن الرجال لا يمكنهم استخدام أكثر من حاسة إدراكية واحدة والتركيز عليها في الوقت الواحد، فهم لا يستطيعون مثلا مشاهدة التلفاز والاستماع لشخص آخر يتحدث، وهذا ما تستطيع النساء القيام به بسهولة كبيرة. أن تسحر امرأة. يختلف الرجال والنساء عن بعضهم البعض من نواح أخرى غير تلك الواضحة فيهم كل الوضوح. 3 حاجات عميقة للمرأة. الاحتياجات العاطفية الأهم والأشد تأثيرا لدى أغلب النساء هي المحبة والانتباه والاحترام. بوسع النساء أن يرين ما وراء المظاهر الخارجية وينظرن إلى جوهر الشخص الذي يتحدثن إليه. تكلم أقل واستمع أكثر. قالت ممثلة كوميدية ذات مرة: كم أحب الذهاب إلى معالج نفسي، إنني أظل أتكلم بلا توقف عن نفسي لمدة ساعة، كما لو أنني في أول لقاء مع خطيبي الجديد. هذا كله صحيح تماما. أن تسحري رجلا. هناك 3 أنماط من الرجال: المحبون للحكمة، والمهووسون بالفخر، والمحبون للتربح. أفلاطون. يحصل الرجال على إحساسهم الأكبر بالقيمة والأهمية من الإنجاز والمكانة والاحترام الذي يظهره لهم الأشخاص المهمون في عالمهم. ولدى الرجال ما يطلق عليه علماء النفس القلق من فقدان المكانة، فبداخل الكثيرين منهم خوف دفين غير مصرح به بأن كل شيء قاموا بتحقيقه قد ينتزع منهم ويضيع في أي لحظة. إن مفتاح سحر الرجل أمر بسيط: اطرحي عليه أسئلة حول منجزاته وأظهري تقديرك له. كثيرا ما ترى امرأة عادية المظهر تصحب رجلا ناجحا وسيم الملامح فتقول: إنني أتساءل ما الذي يراه فيها؟ الإجابة هي إنه يرى فيها ما تراه هي فيه. قوة الانتباه. إننا نسعد بالرفقة التي ترى في حديثنا سحرا أكثر من الرفقة التي نرى في حديثها سحرا. فيليك جيرفيل. الانتباه الكامل. تبنى العلاقات الجيدة اجتماعية كانت أم مهنية على صفات عدة، وليس من بين تلك الصفات ما هو أهم من إدراك الآخرين أنك مستمع متعاطف. كلما أجدت فن الاستماع زادت قيمتك في أي علاقة، ولكن كيف لنا أن نعرف ما إذا كان أحدهم ينصت بانتباه تام؟ عليك أن تفعل ما يفعله كل مستمع رائع: تقدم الإشارات الدالة على إنصاتك. الإشارة الأولى: التواصل بالأعين. احرص على التواصل البصري المباشر، فتلك هي الطريقة الأساسية التي يدرك الآخرون بها أنك منصت إليهم، وكلما زاد ما تظهره لهم من تواصل بصري بدوت أكثر استغراقا معهم. الإشارة الثانية: الخلجة. إن للإنسان أذنين وفما واحدا، وذلك لكي نسمع ضعف ما نتحدث. ما هي الخلجة؟ الاختلاج فعل بسيط يتمثل في تحويل نظراتك من إحدى عيني الشخص إلى الأخرى بينما أنت تنصت إليه. إذا كنت منشغلا بشأن كم من المرات التي ينبغي عليك أن تقوم فيها باختلاج، فقط راقب شخصا ممن يبرعون حقا في فن الاستماع الحريص. الإشارة الثالثة: إمالة الرأس. حتى الكلاب تعرف هذه الحيلة. إذا كان لديك كلب فإنك غالبا ما تشعر في بعض الأحيان بأنه ينصت إليك ويفهمك، ولذلك يقولون إن الكلاب هي أقرب الحيوانات إلى الإنسان وأشدها إخلاصا، وهذا درس ثمين يجب أن تتعلمه من هذا الحيوان الأليف. وإليك قاعدة أخرى ذهبية: أمل رأسك عند الاستماع، وارفع رأسك باستقامة عند التحدث.
الإشارة الرابعة: إيماءات الرأس. إذا راقبت ردود أفعال الناس عندما يستمعون، فسوف ترى كم يمكن لإيماءات الرأس أن تكون شيئا ثمينا، فحين تغيب تلك الإيماءات يتقلص سحر وجاذبية المستمع إلى حد كبير. الإشارة الخامسة: لغة الجسد بأكمله. حين تتخذ مجلسك، فإن كل من وضعية جسدك وطريقة جلوسك ترسل إشارات دالة على درجة اهتمامك بالشخص المتحدث وبما يقوله. عندما تميل نحو أحدهم، فكأنك تقول له بجسدك: إنني أجدك فاتنا، إنك تجذبني نحوك بقوة مغناطيسية. والميل بعيدا قد يوحي بأنك تقول: لقد مللت منك، وتخطر ببالي عشرات الأمور التي أفضل القيام بها عن التحدث إليك. دوائر التواصل: تخيل 3 دوائر مختلفة ذات مركز واحد، حيث تكون أنت نقطة المركز. تتسع الدائرة الأولى من حولك بمقدار قدمين بينك وبين الشخص الآخر. إنها المساحة الشخصية أو الحميمة، وهي قاصرة على شريك الحياة وأفراد الأسرة. إذا اعتديت على هذه المساحة الخاصة بأحد معارفك الاجتماعيين أو في مجال العمل، فسوف تجعل الشخص الآخر يضطرب غريزيا. وإذا حدث هذا معك، فسوف تشعر على الأرجح بأن ذلك الشخص يحاول أن يخيفك بالوقوف في وجهك. الدائرة الثانية تبعد عن موضعك بمسافة قدمين إلى 6 أقدام، وهي المساحة الملائمة للمعارف الاجتماعيين وزملاء العمل. عندما تريد أن تكون ساحرا، تأكد من أن تقف وتجلس وتتحدث وأنت في نطاق هذه المساحة، لا أقرب ولا أبعد منها. الدائرة الثالثة من 8 أو 10 أقدام للخارج. إنها دائرة مسافة الأمان والحماية التي تستخدمها في حديثك مع الغرباء. إن أي انتقال مفاجئ لشخص لا تعرفه من هذا النطاق إلى داخل مساحتك الاجتماعية، أي أقرب من 8 أقدام، ستجعلك حذرا ومتيقظا. وكذلك لا تعقد ذراعيك، واستخدم يديك بطريقة حيوية عندما تتحدث. إذا ما قال الشخص الآخر شيئا مهما أو متميزا، فمل نحو الأمام قليلا، ثم عد للميل نحو الأمام عندما ترغب في إضفاء المزيد من الاهتمام. الإشارة السادسة: لغة الجسد، الواجب تجنبها. تماما كما تزيد لغة الجسد الجيدة الإيجابية زيادة هائلة من حاصل السحر الخاص بك، فإن هناك وضعيات جسدية محددة ذات تأثير سلبي على الناس، ويقع في تلك الوضعيات كثير من المستمعين السيئين، وقد تستخدم أنت نفسك تلك الوضعيات المكروهة دون أن تفطن إلى ذلك. يرتكب المستمع السيء خطأ الالتفات برأسه نحو الشخص المتحدث، لكنه يترك جسده مائلا عن الناحية التي يوجد بها المتحدث. يوحي هذا بأنك لا تبالي مبالاة حقيقية بما يقوله المتحدث، ولكنك تتظاهر بالاهتمام. يجلس المستمع سيء المهارات وقد وضع ساقا فوق أخرى، بحيث تكون الساق العليا وركبتها موجهة بعيدة عن موضع المتحدث، وبالتالي يظهر وكأنه ينغلق على نفسه بحيث لا تصله رسالة المتحدث. ومن الإشارات السلبية الأخرى التي تدمر كل فرصة أمامك في أن تكون ساحرا هي أن تتكور في مقعدك. كثيرا ما يقع الناس في خطأ عقد الذراعين بينما هم ينصتون للآخرين. يرى المتحدث هذه الوضعية كطريقة لاستبعاد ما يقوله. تستطيع أن تتجنب هذا عن طريق الحرص على فرد ذراعيك وبسط يديك، وهي علامة تظهر الصدق والاهتمام الحقيقي. الإشارة السابعة: التوكيدات الصوتية. سوف تلحظ أن المستمعين الجيدين دائما ما يصدرون أصواتا من قبيل أوه، آها، وأصوات أخرى متنوعة ومتلائمة. تلك الأصوات يروق لنا أن نسميها التوكيدات الصوتية، فهي مؤشرات واضحة على أن الشخص يولي انتباها حريصا، ومن السهل على المتحدث أن يتبينها كما أنه يقدرها حق قدرها، وهي ترفع من حاصل السحر لديك. الإشارة الثامنة: التوكيدات اللفظية. عندما تصير مستعدا للإدلاء بتعقيبك وتريد أن تتفق مع ما قيل أو أن تسانده، فاستخدم عندئذ كلمات أو عبارات من قبيل هذا صحيح بلا جدال، أو أتفق معك تمام الاتفاق، وما شابه ذلك. وعند ذلك تصير حليفا في المحادثة، تنحاز لهذا الجانب أو ذاك،
قبل أن تبدي مثل تلك التعقيبات التي تنقل اتفاقك، تأكد دائما من أن هذا هو ما تود القيام به حقا. احذر توجيه النصح. لدى جميع الناس في العالم نزعة طبيعية لتقديم النصح، ولكن لا تقلقوا لذلك، فلدى جميع الناس في العالم نزعة طبيعية لتجاهل النصح كذلك. برايان تريسي. ولهذا في المرة التالية التي يعرض فيها أحدهم عليك مشكلة أو خيارا صعبا، حول إليه سؤاله واسأله ماذا تظن أنه يتوجب عليك فعله، ثم استمع في صبر دون أن تقاطعه. كن سريع الابتسام والضحك. لا أقصد بهذا أن تسارع بإظهار أسنانك مثل الشخصيات الكرتونية كلما قيل أي شيء، أو أن تسارع بالضحك عند كل مزحة متواضعة. إن الإفراط فيهما قد يثير الشكوك في أنك شخص زائف، أو أنك تحاول محاولات مفضوحة لتتملق للآخرين. هناك أسباب نفسية وجيهة لكي تحرص على الابتسام والضحك بصورة يسيرة وطبيعية. تحذير: راقب هؤلاء الأشخاص الذين يبتسمون بجانب واحد فقط من جانبي أفواههم، إذ يرفعونه إلى الأعلى. على المرء أن يكون حذرا من الابتسامات المائلة إلى جانب واحد، فيمكنها أن تكون غير صادرة من القلب أو غير صادقة بما يكفي. استخدم مبدأ تصرف كما لو. الطريقة المثلى لكي تحظى بشعور تفتقر إليه هي أن تنتهز كل فرصة أو مناسبة يكون فيها هذا الشعور مرغوبا فيه، وتتصرف كما لو أنك تحظى به فعليا، وسرعان ما سوف تشعر به. أرسطو. في عام 1905 صرح ويليام جيمس من جامعة هارفارد، وهو أبو علم النفس الأمريكي، بملاحظة ثاقبة، حيث قال إن الطريقة المثلى لمعايشة عاطفة ما، إن لم تكن تحظى بها فعليا، هي أن تتظاهر كما لو أنك تشعر بها بالفعل، إلى أن تصير واقعا حقيقيا. يقول مبدأ كما لو إنك إذا ما تصرفت كما لو أنك تشعر شعورا معينا بالفعل، فإن أفعالك سرعان ما سوف تستدعي المشاعر المتوافقة معها. وعن طريق انخراطك في سلوكيات حريصة على الصحة والسلامة، الاغتسال والحلاقة وارتداء الملابس والانطلاق إلى العمل، فإنك تغير من كيمياء جسدك، مما يؤدي إلى تحسين حالتك المزاجية والنفسية، وذلك لأن الأفعال تؤثر على المشاعر. فن التحدث ببطء. فكر قبل أن تتحدث، واحرص على النطق السليم لمخارج الألفاظ، وتجنب أن تصب كلمتك صبا في عجلة واضطراب، بل تلفظ بها في نظام ووضوح. جورج واشنطن. جميعنا يعرف أشخاصا يتحدثون بسرعة شديدة بحيث يصعب الاستماع إليهم، بل قد تكون أنت نفسك واحدا منهم. المشكلة في التحدث بشكل أسرع من اللازم هي أنه من المحتم أن ينقل انطباعات سلبية. عمليا لا يؤدي ذلك إلى أي نتائج إيجابية. إن من يتحدث بسرعة لا يمنحك وقتا للتفكير. إذا قيل لك مرات عديدة إنك تتحدث أسرع من اللازم، فهناك مؤشر داخلي تستطيع الاستعانة به لكي تتحكم في التحدث بسرعة. العادات القديمة لا تموت بسهولة، والتحدث بإيقاع لاهث يعتبر من بين أشد هذه العادات مقاومة. لكن ينبغي عليك أن تحرص على الإبطاء من إيقاعك عندما تشير بحديثك إلى نقاط أكثر أهمية. إليك تمرينات يمكن استخدامها لتبتعد عن نطاق الراحة الخاصة بك وتقترب من نطاق الأداء الخاص بالإنجاز الأعلى. أولا، أحضر مسجلا وسجل نفسك وأنت تقرأ بصوت مرتفع. تحدث بالسرعة التي تبدو لك بطيئة إلى درجة مزعجة. ثانيا، استخدم التقنية نفسها أثناء محادثة مع صديق. وعلى الرغم من أن الإيقاع قد يبقى أبطأ من اللازم بالنسبة لك، فعلى الأرجح أنه سيكون ممتازا بالنسبة للمستمع. تذكر أنك ستشعر بالضيق وعدم الارتياح خلال المراحل المبكرة لتعلم التحدث ببطء، فإن لم تشعر بذلك فإنك إذن ما زلت على الأغلب تتحدث بإيقاع سرعتك القديمة. بلاغة الصمت. من لا يفهم صمتك لن يفهم في الأغلب كلامك. ألبرت هوبرد. خلال أول عهد جورج دبليو بوش بالرئاسة، حكم عليه الكثيرون بأنه متحدث سيء للغاية،
وكان من المؤلم أحيانا مشاهدة محاولاته الخائبة لإيصال رسالته عبر خطاباته المعدة سلفا. وبمرور الوقت حدث أمر ما حسن من قدرته على التحدث بقدر أعلى من الفعالية والتأثير، فلقد قام مساعدوه بتوظيف عدد من أفضل كاتبي الخطب في المجال كله. ولكن بالإضافة إلى تحسن المادة المكتوبة لخطبه، حدث أمر آخر: لقد تعلم أن يتحدث بوضوح أكبر وأثر أشد عن طريق استخدام الوقفات. تستطيع أن تصبح متحدثا أفضل فقط بالتوقف لثانية أو ثانيتين في نقاط متنوعة خلال إلقائك. الإفراط في الحشو يقضي على السحر. يتحدث الفقراء بسرعة شديدة وبحركات سريعة لكي يجذبوا الانتباه، أما الأغنياء فيتحركون ببطء ويتحدثون ببطء، فهم غير مضطرين للحصول على انتباهك لأنهم يحوزون عليه بالفعل. مايكل كين. المتحدثون غير المحنكين أو غير المدربين جيدا أو المتوترون غالبا ما يحشون عباراتهم بأصوات من قبيل أوه. تسمى تلك الأصوات بالحشو، والحشو وسيلة لصنع مساحة تمنحنا وقتا للتفكير. عندما يظل أحدهم طوال حديثه يصدر تلك الأصوات فيمكن لهذا أن يكون باعثا على ضيق لا يطاق. الطريقة المثلى للقضاء على الحشو هو أن تبطئ إيقاع الحديث الخاص بك، وأن تستخدم بقصد المزيد من فترات الصمت. أن تسحر الآخرين بصوتك. إن نبرة صوتك وحدها تحمل نسبة 38% من رسالتك. من تفضل الاستماع إليه؟ شخص صوته مرتفع وحاد يثقب أذنيك ويجعلك تتمنى كما لو كنت في مكان آخر، أم شخص قادر على أن يسحرك بصوت دافئ وواضح يجعلك تشعر كما لو أنك متدثر بغطاء من الكشمير؟ لا مجال للمنافسة، فالكشمير يفوز في كل مرة. عليك أن تستخدم صوتك كما يستخدمه راوي الحكايات، أي أن يتلون صوتك ويتسم بالحركة والحيوية، فيبدو أي شيء تتحدث عنه مثيرا للاهتمام، حتى لو كنت تتحدث عن الطقس أو سوق الأوراق المالية. فلتقرر أن تكون راويا للحكايات بصوتك وليس بآلة فاكس ناطقة. وكذلك ذكر نفسك بأن تبطئ إيقاعك، فمن الصعب للغاية أن تكون مقربا أو ودودا أو دافئا أو دقيقا عندما تتحدث أسرع من اللازم. يميل أغلبنا إلى الإبطاء بشكل طبيعي عند التعبير عن عواطفنا العميقة. جرب هذا. قل بسرعة: إنني أهتم بك اهتماما كبيرا، إنك تعني الكثير لي. والآن جرب قولها ببطء: إنني أهتم بك اهتماما كبيرا، إنك تعني الكثير لي. أنجز واجبك المنزلي. المعرفة متعة بقدر ما هي سلطة. فرانسيس بيكون. كلما زادت قيمة علاقتك بشخص ما، توجب عليك عندها أن تمضي وقتا أطول في معرفة المزيد حول هذا الشخص قبل لقائك به. اكتشف أكبر قدر يمكنك اكتشافه عن كل ما يخصه أو يخصها من أشياء مفضلة ومكروهة وهوايات وخلفية تعليمية واهتمامات مهنية وأنشطة اجتماعية. فبعد أن تتسلح بهذه المعلومات تستطيع أن تقود المحادثة في اتجاهات عديدة مختلفة. تعلم أن الشخص الآخر سوف يستمتع بها، والفكرة هي أن تعلم عن هؤلاء الأشخاص أكثر مما يعلمونهم عنك. لا تقتل الكرة. أن تقتل الكرة هو مصطلح خاص بلعبة التنس، ويعني ما يقوم به اللاعب عندما يكون منافسه في وضعية غير ملائمة لتلقي الكرة، فيقوم اللاعب بالقفز نحو الكرة وضربها بقوة شديدة بحيث يكسب النقطة. لذا كن واضحا بشأن نيتك في أي محادثة، وهي أن تكون ساحرا، فإن نيتك ليست أن تربح نقطة من أجل إبهار الآخرين ببراعتك. ثانيا، تجنب الصراع مهما كلفك الأمر، فهو مدمر فوري لعنصر السحر. ثالثا، قد تكون متمسكا بآرائك بكل لطف، ولكن لا تحاول أن تقتل الكرة. قدم وجهة نظرك برقة ولطف، ثم دع الحوار يمضي في سبيله. لا تتورط للغاية في الإصرار على أن تكون محقا، لأن ذلك سيجعل سحرك يتلاشى في سحابة من الجدل العقيم. وأخيرا، لا تهيمن وحدك على المحادثة إلا حين يعرب الآخرون عن رغبتهم في سماع رأيك، وعندما يطرحون عليك كثيرا من الأسئلة بشأنك، فهذا يعني أنهم على الأرجح مهتمون بك.
فتقبل كرمهم هذا، ولكن لا تخاطر بأن تكون مملا بالاستمرار في الحديث لوقت أطول من اللازم. عندما يتعلق الأمر بالسحر أو بكسبك لنقطة في مقابلة ما، فإن فوزك بنقطة لا يعني إلا خسارة لك كساحر. مارس كل مهارة تعلمتها حتى الآن عند كل مناسبة متاحة، وركز على مهارة واحدة في كل مرة. استخدم مهارات السحر مع أسرتك، أصدقائك والمعارف الجدد وزملاء العمل الذين تقضي معهم يومك، واعلم أن الممارسة سوف تمنحك الخبرة والثقة اللتين تحتاجهما لكي تكون ساحرا في كل تفاعل إنساني تقريبا. أطلق السحر. إن نصف العالم يتكون من أشخاص لديهم شيء يقولون ولا يستطيعون، ونصفه الآخر من أشخاص ليس لديهم شيء يقولون لكنهم يواصلون التحدث. روبرت فروست. شكرا للمتابعة. لا تنسى مشاركتنا رأيك في التعليقات واقتراح كتب جديدة لإضافتها إلى القناة.